مرحبا بكم خوتي المغاربه، كاع المغاربه ديال المغرب الدول العربي. هم بين اليوم الهنا يوم الحبابي، وما عمركم ما عمرك حبيبي ما تخيابي، والله حفظك الركابي وتبقى طالب يوم العقابي. مرحبا بكم عاد شهيوات لا لا ليلى العميريه، درويشه وفيها النيه، ضابط عمل وصدق وجديه، وعطات الطبخ والحلويات الخير والكيمياء، وكل اخويا صباح وعشيه، ومع شهيوات لالا العميريه كاين الربح ما كاين اختيار. مرحبا بكم عند بني عمير، بلاد الخير والخمير، بلاد الرمان والديسير، وشعال كبير وصغير، وإلا قلنا بني عمير حنا مال في اللحم كتير، واللي دارنا تيدي الخير والخمير. مرحبا بكم عند بني عمير، مرحبا بكم الزار بالزار، عند شهيوات العميريه اللي عندها في مراته تسهر هي من طباخات الكبار، والفضل تيرزع الأطور اللي يسارع عليه بالليل وبالنهار، وتفرق الحلوى وديالها من جميع دول المغرب بالليل وبالنهار، ومن جميع الوطن يسولوا على الزوار. ليلى العميريه هي اللي تختار، وتوقع من الطباقات الكبار، ومن جميع دول العالم يسولوا عليها بالعبار. ليلى العميريه هي اللي تختار، وتعالوا تشوفوا بعينكم بلا ما نديروا الاصهار. ها هو الحلوى والعسل والزيتون كل شيء عندهم قاد بالعبار. مرحبا بكم عندنا بالليل وبالنهار، ورا الطبخ عندها مقبول بلا اصهار. احسن طباخه في البلاد، درويشه وبنت الجواد، ومساعده احسن استعداد، وتجيو عندها القراب والبعاد، وكل من بنات وولاد، والله الا عندها حليوات لداد، احسن طباخه في البلاد. مرحبا بخوتنا المغاربه، والطباخه حدانا قريبه، اللي كان عندها الوالد معين حق لا طبيب ولا طبيبه، عاد اللي عندها ودير واحد ضريبه، احسن طباخه عندنا قريبه. ها هي بنت البراديه ولاد عمر، درويشه وما فيها خضر، مولات الصاله والبزر، وتطيب وتعبر، جيت اخويا دي الحلوى وجد التمر. مرحبا بك عندهم محل سكنا في القصر، تعال اخويا لك تما قدو بحل وما يقول سكن حل، مع ليلى العميريه ديال البطل، والله الا عندهم جميع انواع العسل. الا بغيت تجي عند لالا العميريه يفضوا العيون، وكل واحد بحب الله مسطون. ها هو كل شيء عندهم باين ماشي مخزون، كاين عسل وتحميره وزيت وزيتون. ها هو ان شاء الله اللي جا عندها يفضي لي العيون. اخويا خويا ولد المغرب كل شيء حدا قريب، وزوره بالزريب الله ما باقي تشوف الطبيب. مولا احسن قاصعة ديال الحميس، ومرحبا بك درويش اللي يكون عندها جمعة وخميس تعيش وتربي الريش، طياب ولدة كل يوم كيغدا، وزورة في الجدة طبخ عندها معقول ولا بدا، أحسن طباخة في القبيلة. لا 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 ما تبغي حيلة، هيا معانا كاع الفاميلة اللي عندها ما تشوف مشكلة، مولات قصرية وكاميلة. مرحبا بكم الفاميلة، احنا قاعدين داخلين عندها في الدار، هي درويشة وما تخرج عار، مهلية بالكبار والصغار، والله إلا الحلوى بالعبار، ياكلوها الكبار والصغار، والمدار كاين ما كاين مرار. ترحبوا بخوتنا اللي في أوروبا، وعندنا لكم المحبة، ما تدقوا بلا ما تشوفوا طبة، جيو شال من القبة، خوتنا موجدين لكم الحلوى، جي ما يخوى، الله يبعد عليكم كينا ودوا، رحنا نطيبكم بالشوا، خوتنا في جميع المغرب العربي، كل من المغرب، كي بعيد كي قريب، يجي لكم تمر الحليب. وما تشوفوا طبيب ما نساوش الجزائر بلاد الخير والخمير، كنرحبوا بك بني عمير، وما نساوش التوانسه خير ما يتنسى، نقادوا معاهم الجلسه ونرحبوا بهم مع العشاء. اما الجزائر الزاره والله الا فيهم التماره، سامي بروده وحراره، بالحلال معمرين السكاره، خير عندهم وجود دراويش ومعقولين، يا ربي تفك الحدود. الجزائر خوتنا بلا حدود، عندنا احسن زاره ديما وتعت الدوام، ونضايبهم بالتمام، عند لالا ليلى تاكل مرقة وتجي الطعام، والله إلا الحم وليدام، أما الطياب ديال الحمام ما إليه كلام، ديما وتعت الدوام، تعالوا للمغرب بالتمام، هاي راه مغربية بعميرية، ومولات أحسن قصرية، وكل عندها صباع وعشية، ما نساوش عبد الله زين السنية، ديروا مرة دراوت وطالبين تسليم، وهي طباخة، غادي نقولوا من قديم، ما عمرك ما يطيح عليها الضيم. احنا عند خوها عبد الكريم راه قبلة تعقيم، مولا احسن مولا احسن محصرة ديال الزيت، وما جمعك الزيت احنا داخلين عندو البيت، جويتها بلدية صافية ونقية،
عدلينا العميرية وكل أصبار وعشية تذكروا قاعد من المغاربة وجميع دول العالم ومتبعينا بالتمام الله يحقق لهم الأحلام رزق عندهم يزيد القدام خوتنا اللي في أمستردام الله يحفظكم بالتمام. أما أصحاب الصبريون غاي نايف ودير لهم العيون نهدي لهم مرقة وزيتون نهدي لهم شي حاول يكون سخون ها هو عاد الشعب الكريم ملحة وكمون. أما الناس اللي في الطليان ما يدحشوا ما يديروا عديان لا البعاد ولا الجيران بغينا منكم ضيوف الرحمن تكلم باب الجنة باب ريان خوتنا المغاربة بجميع دول العالم كندعوا معكم كل نهار وكل سيمانة العائلة ما تبقى بقعانا ها هما الدراوي تحدانا والله يفك لكم بيبان الديوانة الله يفك لكم بيبان الديوانة العائلة القيامة ماشي معبونة تخرج الدور ما تكون مخزونة والله يبعد عليكم كورونا الله يحفظ الجميع الله يحفظكم ويجزيكم الله يبعد الله عليكم تحدى ما تجزيكم ورضات والديكم وديما تحطيكم وديما تحطيكم الله يحد الباس الله يداوي الناس الله يبعد الوسواس جيدكم الدعوة الحباب الله يحيد لنا الغضب يجك لنا الباب سلاح والحباب وما تشوفوا عذاب الله يغلبكم على الحساب وضابطين عملهم بالعبار وما يخونوك لا بالليل ولا بالنهار ودراوش وما يخرجوا عار وشاد المعقول بالعبار معصارة حدا معصارة وضابطين عملهم بلا سمسارة وبالحلال معمرين سكارة اللي عندهم الزيتون سراج بعدوا العالم والدور صحاب ألمانيا بالتمام عندهم أحسن معصارة يا سلام وما يخسر ليك كلام معاهم السناي الحاج محمد رزقو عبد الله ما يزمد مو الصلاة وتيعبد ما يدح صابع سوالا بحمد واشي محمد الحبيب واتخونا ماشي قريب وقلبك بياد صافي حليب راجع الولاد وهم خرج عيب ووجهك يبقى نقي ما يخيب ووجه المقام محمد حبيب الله يخرج مولاد الدار لا رقية بتاج من تاج من العطية هوا صباح عشية بنات وليدات دين سمية يتسالوا التكريم وتسال الهدية وحسنتم سابقهم بنية ويجيبوا رباح ما يجيبوا خطية كي هناك في الدول الأوروبية هما احنا عندهم بالمحال وهو دراوش على قد الحال شرى العين شرى الجبال وخدامين خدمة الحلال جو منا العضال وراس المال الله يحفظ البنات والرجال ما نساوش عائلة تتوح والباب مربوح والسي عبد الله ما عمره ما يكون فضوح ومرحبا بالسي عبد الله والله يبعد عليه البلاء ورزقه ما يتجلى ولا بالرخاء ولا بالغلاء ما نساوش بنتي مروة زين ما يخوض لكن الأدواء تسهل الحم والسواق الله يبعد على أصحاب الرشوة مرحبا بلالة سلمى الله يقعد لي الكلمة الله يبعد على الظلمة الله يغلب على الخدمة سيف قدام الماء دات معنا أحسن صورة الحسنات مسهورة قام قاعدة ومعمورة مع عمرة ما تكون مقهورة الشهادة بلا صبورة احنا داخلين حق دراوش ولاد الجواد عطونا آتين من البراد الله يحفظ البنات والولاد والله يحفظ القراب والبعاد الله يحفظ قاع المغرب والبعيد والقريب مال التمر والحليب وما تشوفوا الطبيب صحيح السي صالح دروسه ما فيه ما يتقابح عمله راه فالح ولا يكون رابح امال ما تصالح ولا مرحبا امال دريوش على قد الحال جيب البدال وراس المال سال العين سال الجبال الله يحفظ بنات الرجال حافظ الله اللي حافظ مريم عزب لو ما يشوفوا سم ارقم على الله ما يتم وحاكم ما يتهدم الله يبعد عن اصحاب الظلم وحافظ اخونا حافظ رد اخونا ودعا الى الحنينه والماكلة البنينه ولاد ولا كينا صحابي تسال عندنا شي حوريه تكون سمينه عبد الكريم والمرأة والولاد احنا داخل نعظم الدار الله يحفظهم ولاة الدار وما تشوف معاك سهل وما تشوف مرات وهي اللي من السعودية في مقام النبي عندها كل شيء نقي ودم عبد الله راه محضي كيما خليلي حقي ولالا جميلة تترحب بك لالا ليلى تنصبروا في القبيلة وجي عندنا في الطوموبيلة الله يحفظ لكم النية والوليد
واجي من يكون لا بجي جديد واكيد عواتب كيف العيد الله بعدكم عدو من تدي انت خطابي ولد عبد الله مرحبا اياه ولد عبد الله بنت خطابي من اليوم شبابي وما عمرك ما ثيابي الله يحفظك ركابي وقلت ولد عبد الله وامالين الواد ترى ولاد الواد امالين الزيدانيه وامالين الرمان بالدالي بالبرهان سال جميع البلدان والرمان السبري ولد على عمرك الهري تعال عبد الله عبد الله كل رمان السبري يرحمك درويش ابو الجواد الله يحفظك في ديك البلاد الله يحفظ البنات والولاد ولا تقاطع على الحر ونطلب ربي يعاونك ونصر ووسقنا في القصر ونهدي لك حليب والتمر وعائلات تفتوح والباب قدامكم مفتوح سواء حد ما يكون فضوح لما تكون رابح ما تكون بربوح ويتهلا بكم عرب وسلوح ولا انتم ما قاطعين البلاد قاطعين البحر نطلب ربي يعاونكم بنصر الحراره ما يتقهر ونهدي لك حليب والتمر وخدموا لنا تلقاو الدوره وصيدوا الدوره من الاوره وجوا المغرب تزوره وجوكم حمري تاينوره رشيد رشيد المجيد ومصطفى لالا وداد زين ترافا اخوتنا صرافا الله يبعد لكم خطافا زوروا الكعبه المصرافه وهو الشي سفيان ميد حميد العديان لابعدوا على الجيران لكم من ضيوف الرحمن ودافك مالي الرمان ورد خدام ديما تاع الدوام الله حق لك الاحلام والله يقاديك الكلام ورد عندك يزيد القدام ما كرهناش شي وليد عندك يكون يحب كرات القدم الولاد الله يحفظك في البلاد تا واحد ما يسمعك تهداد درويش ود الجواد الحوايج ديما يكونوا جداد الله يخليك البنات درويش ود السادات في المعقول تبات الله يبعدك خطيات الله يحفظك في نزيك الله يبعد بلا عليك تا حاجه ما تجليك ربي اللي غادي يغنيك المعصاره ديال الزيتون بغينا يفوتوا لك العيون بحب الله مسطون حوايج بقايا بلا صابون خدام في بلادك حسن لك من سباليون خدام في بلادك حدا الاولاد درويش ود الجواد وجب لهم بطاطا ديال البلاد وخدام حفي بلادو وحاضي ولادو محاب السيادو سياكل عبطاطا ديال البلادو كاين جديد كاين عواشر كيف العيد ما بعد عندهم الدين حضر منك سايدو بالحديد وهم نجيدو تنفاتي وزي عدي تباتي مرحبا بك ولادي وبناتي ومرحبا بكم وساداتي والسي عبد المجيد ما بعد عندهم التهديد الناس اللي ولادو تزيد دار تزيدو الناس دارو تزيدو دعوة السي امين ومرضي الوالدين والدعوة في الحين لا دواليكين ما يلحق التدخين الله يبعد لا دواء تاع الصين الله يحفظك وين يجيك الله يبعد بلا عليك تاع حاجة ما تجليك ربي اللي غادي يغنيك ورضات والديك وديما تحضيك مع شي ولد لالا العميرية عشية ما تجيبو رباح ما تجيبو خطية وجاب داركم بحلوى وقصرية دارك الحميس وغازي الطعام تاعكم جميع دول العالم وتعيش قيا بلاد خمام الله قال لكم الكلام ومولا طلخ وليدان تدير طيب لحم ودجاج وحمام سمان الله قال ديال الكلام سمان سمان مرحبا بكم يا اخوان جديد بالدليل والبرهان رعيلا درويشة قال لكم المعيشة الماكلة ديال خيشة البارح دارت الحميس هاد العام غادي لكم واحد النوع تاع التشيشة درناه والله ما تشي شغل من السماء راح حق لكم احلام راح عندكم قدام ها هي طباخه من نوع رفيع وانتم كل واحد يكون عندكم الزيع والله راه قريبه غدير لكم حتى الخليع ان شاء الله ان شاء الله تحيه للطلبه ديال المغرب الخير والمهاجرين كامل الله يحفظك والمغاربه الله يحفظك تحيه كاع الطلبه دراو صحاب حبا معقول ماشي كدابه الله يعطيكم القبول الهبه الله يغلبكم على الدراسه معقول ماشي غساسه بغينا تكونوا قياد لباسه ديروا البيرو الكراسه الله يعاونكم كلكم قياد وباسه الله يعاونك الله يحفظك الرقابه ماشي تقاضى تدخل راه خطيه ماشي تقدم ولا تنميه وهو انت مرض دريه يخطك الصباح ولا العشيه خويا وصاحبي رد البال لا تندموا يفوت الحال وتبقى غادي في هذا التوكال تضيع ساعتك وتضيع المال وعقلك في العمل يتقال وتضربك تالا باب الحال شحال تبقى مقلوب شحال والمستقبل عليك عوال تضطروا وتفوت المال ولوح الدخان يدير كلامي في البال وسلا ما يتقال سمعوا كلامي في الحين بارك عليكم من التدخين الباكية دير أكثر من ميتين تضيعوا الوليدات والوالدين تتكميو قيمتك ويدا لحم سمين شحال قدك ما تحوز نبخ دابا يبقى ذلك بخ ما يبقى ذلك ما يتسلخ بحال ذاك تدور ويفتخ
راه السارع طاير لي الفرخ. اما مالي نسقوبه زعما عاقل ناس يتغداهم مقلوبه. والله الا بحال لا تاي رايطو فيهم سيوبه. الله يهديكم يا اخوان، بارك عليكم من الدخان. تجد مرات سرطان ودواء غالي بالدالي ابو برهان. شحال من واحد سطاه جوان وسميتو سكران. واقيلا جهنم بالمجان. وقال الله تعالى: وما ارسلنا من رسول الا بلسان قومه ليبين لهم. صدق الله العظيم. مرحبا بلا مرحبا عائلة سعود مالك، وهذا نهار كبير تطرحب بكم جميع قبائل بني عمير. الله يعرف عملك القبل التيسير وتعطي لهذه البلاد السير كثير. دعاهم سجلال بني عمير عام سيدي تجيبوا الخير والخمير، وديما كل واحد العائلة تكون غير. مرحبا بكم موجود الخير. مرحبا بالسي عبد المالك، تا واحد ما يكون بحالك، تا واحد ما يدي لك مالك، وفي العمل تكون لسالك. الله يخليك لاله عزيزة، وديما عندك عزيزة مولا الطابع والفيزا، هوا سلايد والفريزا، وهي مولاة الدار. دروسها ما تخرج عار، ترد صغار قري الكبار، تقاد حال تقاد الدار، والعميرية والعبار، وهو بنت القدم، وتعيش حلوة ماشي وسم، وارتع الله ما يتم، وحايطة ما يتهدم، والله بعدكم سحار الظلم، وهي را بنت المخزن، وتعيش قيام الفن، تسال عسل وتسال السمن، وبنت المخزن في الداخلية، تيا دروشة وبك النية، بنت المنطقة العميرية، ساليتك وتسال الهدية، حسن حساب قوم بنية، تعالى عد سيوات لالا ليلى العميرية. وجميع يكونوا لابسين جديد كالعواسر كيف العيد. الله بعد عدم التهديد حضر منك سيد من جديد. الله قال الله يحفظ لك قدكم الخاوة، وما تديروا عداوة يوم السوق تعمر سقاوة، ما تحصل خسارة الهلاوة، والله يحفظ ثلاث مع الخوت، وقبل ما يفوت فوت، توا حنا نمشي مسموت، ولا قاعد تبعنا الموت. الله يتاوي الخوت. سيدنا الله يحفظه ويطول عمره مالكنا محمد السادس الراجل الدرويش، يعيشوا ربي الريش، يحفظوا جمعة وخميس ورزقوا ما يمشيش. مالكنا الهمام 20 سنة وخدم ديما وتعت الدوام، وعطانا علاقة تاريخية مع الدول الإفريقية بالتمام. مالك الفقراء والأيتام، سمعنا ما مخسرنا كلام، وعايشين معاه القيا بلا تخمام، وجيو تشوفوا لنا دول العالم، المغرب ازدهار وزاد القدام. الله يخلينا مالكنا الهمام، عسى الملك. مالكنا درويش ماشي قبيح، بغينا ينوض صحيح وما يدخلوا ريح، المغرب ما يطيح وديما يبقى صحيح، لا طب لا فتيح. بلادي بلادي يا عز البلدان، وبلادي ما يليها تمان، بلادنا بلاد الامن والايمان، وبلاد المحسنين والاحسان، مع كورونا دوينا بالمجان. اما الرميد يا اخوان سدوه لبعاد الجيران، في جميع الاقاليم وبلدان، من طنجة حتى المحاميد الغزلان. بلادي يا عز البلدان، لا خلينا مالكنا محمد السادس مولاي السلطان، مولاي الصيد ومولاي الحسن، مهرمينا بالدالي والبرهان، والصحراء المغربية الله يبعدنا العديان. عسى الملك، ملكنا كل شي تيبغيه، وراضي على والديه، والدرويش لا تخسطه يعطيه، والعاشق بيصلي عليه. والله صل عليك يا رسول الله، والله صل عليك يا رسول الله، والله صل عليك يا رسول الله، واوجه النبي.